يا جماعة الخير، أنا عملت هالمولد على روح النبي الصلاة والسلام عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وعلى نية هالولد يضل بصحته وعافيته إن شاء الله يا رب. آمين إن شاء الله. الله عم يمتحننا، مو بس بالصلاة والصوم والزكاة، لا، عم يمتحننا بإيماننا. وأنا أمام الله وقدامكم بدي أقول لكم إنه هذا الولد ابني ومسجل باسمي وبنفوس واسمه شوكت، واللي بده يحكي عليه كأنه حكى علي، وأنا سعاد خانو، وأنتوا بتعرفوا شو يعني سعاد خانو. يوه يا لطيف، أنا رايحة. خليكي فوزية. يا جماعة عدوا شو بكم؟ لسه ما ضيفتوا قاعدين؟ مبروك يا شوكت، رب العالمين حنن عليك قلب أعظم أم بالدنيا. الأم مو اللي بتخلف، الأم يلي بتربي. يا عمو ما بيصير هذا الحكي اللي حكيتيه، ما بيصير. يا عمو فهمينا شو صار، احكي مشان الله فهمينا. أنا قلت اللي قلته مشان ضب لسان العالم عن هالولد، لكن بيهون عليكم يقولوا عنه هديك الكلمة لا سمح الله، وأنا قصدك الكلمة قلتها، فهمتوا؟ بس ما بجوز تحكي الحكي اللي حكيتيه. يامو اخواتي معهم حق. وهلا شو يا عمو؟ هلا شو؟ هلا رح نعلق بلسان العالم. امي لا تزعلي مني، انت غلطتي، غلطتي بحقنا كلياتنا. الله يسامحك، بس الله يسامحك. يلا يا نسوان قوموا، يلا. عدو ابي، عدو. رجع عدو تبعي. ادي عمي ادي. شوفوا ابي، امكم كذبت على الناس، ايه، بس اول شيء كذبت على حالها. بني ادم ما بيكذب على حاله. وهذا الولد مثل ما قالت عنه امكم انه هو ابنها، من اللحظة هو ابني انا كمان، واخوكم اخوكم اللزم نفس الخانة. هيك بتردوا على الناس، وهيك بنوقف مع امكم، وقبل امكم وقبل ابوكم بدنا نوقف مع الصبي. فهمتوا هيك؟